السلام عليكم. هذا الفيديو رقم 3 ديال ليكونومي مونيتير اس 4 اللي غنهضروا فيه على لا بوليتيك مونيتير لا بوليتيك بودجيتير ولي في ديالهم سور لو موديل اي اس ال ام. وفي وسط هادشي غادي نعرفوا الفرق ما بين une demande de monnaie pour motif de spéculation و une demande de monnaie pour motif de transaction وغنتعرفوا على لي في ديفيكسيون. غير قبل ما نبداو ما تنساوش انني في الاخر ديال كل سيمانه كنختار لي ميور كيستيون اللي كتصيفطوهم ليا وكنجاوب عليهم في ان فيديو بحال هادي اللي كنحطها في لاباج فيسبوك. دونك اي كيستيون كانت عندك ما تنساش تصيفطها لي في الانستغرام او لا في الفيسبوك او لا حتى تخليها في لي كومونتير لتحت. ويلا نبداو. ونبداو باشنو هي لا بوليتيك بودجيتير. La politique budgétaire modifie la courbe IAS en déplaçant celle-ci vers la gauche ou la droite. غير من هاد الجملة كنفهمو أن la politique budgétaire كتأثر directement على la courbe IAS. Donc كتأثر على le marché des produits. Donc la politique budgétaire كتأثر على le marché des produits وعلى la courbe IAS. اللي هي أول حاجة كنستنتجوها من هاد لافراز هادي. Le gouvernement, pour faire appel à une politique fiscale accommodante, baisse des impôts ou augmentation des dépenses publiques pour augmenter le revenu national PIB. من هنا كنعرفوا أن la politique budgétaire اللي كيديرها ولا اللي كيطبقها هو le gouvernement أو لا هو l'État tout simplement. Donc la politique budgétaire هي واحد الفعل اللي كيديرو لو غوفرنمون واللي كيأثر علينا واللي كيأثر لينا على لو مارشي دي برودوي اي با كونسيكونس على لا كورب اي اس. يقدر يحركها فيغ لا غوش و فيغ لا دروات. هادشي اللي غنعرفوه دابا امتى كتحرك لا كورب فيغ لا غوش و امتى كتحرك فيغ لا دروات. سو كي ديبلاس لا كورب اي اس فيغ لا دروات. دونك ملي لو غوفرنمون كيتبنى واحد لا بوليتيك بودجيتير اكومودونت يا اما كينقص في لي زامبو اولا كي اوغمونتي لي ديبونس بوبليك فلا كورب اي اس كتديبلاصا فيغ لا دروات. شنو معني هاد الشيء؟ اجو دابا نتخيلوا ان لو غوفرنمون نقص من لي زامبو، يعني لي زامبو ولاو قلال. دونك الناس ملي ما غاديش يكونوا كيخلصوا بزاف ديال لي زامبو غيتشجعوا يديروا لي زانفيستيسمون. داكور. دونك ملي غيكونوا لي زامبو قلال لي زانفيستيسمون غادي يتزادوا ومع لي زانفيستيسمون غيتزاد لو غوفوني. داكور. دونك بيس دامبو كتساوي اوغمونطاسيون دي زانفيستيسمون ولا كتعطي لنا واحد لوغمونطاسيون ديال لي غوفوني. الوغ الا افترضنا ان لا كورب اي اس الاصليه هي هذه اللي بالكحل. داكور. ملي غينقصوا لي زامبو غيتزادوا لي زانفيستيسمون غيتزادوا لي غوفوني. دونك لو ريفوني غيديبلاصا من هاد المستوى هذا اللي هو Y 1 لهاد المستوى اللي هو Y 3. دونك لو ريفوني غيتزاد. داكور. وفهمنا علاش كيتزاد لو ريفوني، حيت ملي كينقصوا لي زامبو لي زانفيستيسمون كيتشجعوا. دونك لي زانفيستيسمون كيتزادوا مع الارتفاع ديال لي زانفيستيسمون كيتزادوا حتى لي ريفوني. داكور. دونك لو ريفوني غيتزادوا. لو تو دانتيغي ما حركناش. دونك لو تو دانتيغي غيبقى في لو ميم نيفو بحال هكا. لو ريفوني غيتزادوا. الوغ لا كورب اي اس غادي تتحرك فيغ لا دروات. كانت في هذا المستوى هذا ملي نقصنا لي زامبو تزادوا لي ريفوني ولات في هذا المستوى. داكور. دونك ملي كتكون عندنا واحد لا بوليتيك اكومودونت كون عندنا واحد لا بيس دي زامبو او لا اوغمونطاسيون ديال لي ديبونس بوبليك اللي عندهم لو ميم ايفي لا كورب اي اس كديبلاصا فيغ لا دروات. داكور. نشوفوا دابا الجهه المقابله une politique budgétaire restrictive et إما par une augmentation des impôts ou baisse des dépenses publiques. يعني la politique budgétaire restrictive هي العكس ديال une politique accommodante. إلا كان الهدف ديال لا بوليتيك accommodante هي أننا نزيدو من لي غوفوني، فالهدف من une politique budgétaire restrictive هي أننا نقصو لي غوفوني.
داكور يعني البوليتيك ريستريكتيف عندها لي في انفيرس baisse de PIB ce qui placera la courbe ES vers la gauche. Donc la courbe ES بلاص ما تحرك vers la droite غادي تحرك هاد المرة vers la gauche. إلا كان هذا المستوى الأصلي ديال ولا هذه هي لا كورب ES الأولى ملي غادي نزيدو لي زامبو باغ اكزومبل ولا نقصو لي ديبونس بوبليك عند بجوج بجوج عندهم لو ميم ايفي. دونك لي ريفوني غادي ينقصو غيتزادو لي زامبو لي انفستيسمون غينقصو اوتوماتيكمون لي ريفوني غينقصو. دونك من Y A غنديبلاصاو ل Y2 دونك لو ريفوني غادي ينقص. الوغ ملي غادي ينقص لو ريفوني لا كورب اس غادي تحرك فيغ لا غوش. داكور دونك لا بوليتيك بودجيتير كتحرك لينا لا كورب اس فيغ لا droite الا كان الهدف منها هو اننا نزيدو من لي ريفوني سوا بار لا باس ديال لي زامبو اولا بار لوغمونطاسيون دي ديبونس بوبليك. وكتحرك لينا لا كورب اس فيغ لا غوش الا كان الهدف منها هو اننا نقصو من لي ريفوني سوا par l'augmentation des impôts ou là par la baisse des dépenses publiques. أجو دابا نشوفو شنو هي لا بوليتيك مونيتير. une intervention des autorités financières. هذا هو الفرق الأول ما بين لا بوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بودجيتير اللي شفناها غير دابا. لا بوليتيك مونيتير هي واحد لانترفونسيون ديال لا بنك سنترال alors que la politique budgétaire قلنا أنها une intervention de gouvernement. داكور الفرق الثاني هي ان لا بوليتيك مونيتير غير من السميه ديالها كتاثر على لو مارشي مونيتير وماشي على لو مارشي دي برودوي بحال لا بوليتيك بودجيتير. دونك غتكون كتحرك لينا لا كورب ال ماشي لا كورب اي اس. نشوفوا واحد ليكزامبل ديال اون سيتوياسيون اكسبانسيف باش نفهموا مزيان لا بوليتيك مونيتير والتاثير ديالها على لا كورب ال. اجيو نفترضوا اننا في واحد لو مارشي ولا بنك سنترال قررت انها تزيد لينا من لوفر ديال الفلوس. دونك ملي لوفر غادي يزيد شنو غيوقع للفلوس غيوليو متوفرين بزاف غتكون عندنا وفره. داكوغ غادي يكون عندنا لوفر بزاف الوغ كو لا دوموند راه ما غاديش تزيد تبقى في لو ميم نيفو. ملي واحد الحاجه كيف ما بغات تكون متوفره بزاف اوتوماتيكمون لي بري ديالها كينقصوا. دونك هادي لوجيك حاجه اللي متفق عليها ان لي بري ديال واحد الحاجه متوفره بزاف كينقصوا. داكوغ دونك ملي لوفر ديال لا موني غادي يزيد لو بري ديال لا موني اشنو هو لي طو دانتيري. داكوغ دونك لي طو دانتيري غينقصوا ملي لوفر غادي يزيد بزاف لي طو دانتيري غينقصوا باش نشجعوا الناس ياخذوا الفلوس يدومونديو دوك الفلوس. داكوغ دونك اوغمونطاسيون دو لوفر دو موني تستعطينا واحد لا ديمينيسيون ديال لي طو دانتيري. اجيو نشوفوا شنو غادي يوقع la courbe LM ملي لي taux d'intérêt غينقصوا. دونك l'augmentation de l'offre de monnaie كتعطينا diminution des taux d'intérêt هادي اتفقنا عليها. داكور دابا لا diminution ديال هاد لي taux d'intérêt اشنو غادي دير لا courbe LM toujours كنغارديو لو ميم نيفو ديال لي revenus y كتبقى هي ما غاديش نبدلو y غير لو taux d'intérêt اللي غادي ينقصوا grâce à l'augmentation de l'offre de monnaie. دونك هادي لا courbe LM اللي كانت عندنا ملي نقص لو طو دانتيري لو ريفوني ما تحركش. دونك المستوى ديال ليكيليبر اولا لا كورب اللي كتمثل ليكيليبر في لو مارشي مونيتير غادي تبدل حتى هي غادي تنزل اولا تحرك فيغ لا دروات. داكور دونك ملي كان اوغمونطيو لوفر ديال لا موني لي طو دانتيري كينقصوا اي غراس ا سا لا كورب LM كتحرك فيغ لا دروات. داكور باراغراف 3 واللي غادي نجمعوا فيها لا كورب اس مع لا كورب LM بجوج في لو ميم غرافيك. يعني غنشوفوا ليفي ديال اون بوليتيك بودجيتير اولا اون بوليتيك مونيتير على لي دو مارشي اون ميم طون. داكور وهاد التاثير هو اللي كنسميوه ليفي ديفيكسيون. يعني تتكون عندنا واحد لو شونجمون باغ اكزومبل في لو مارشي دي برودوي في لا كورب اس. داكور داك التاثير على لو مارشي دي برودوي كيكون عنده كيلقي بالظلال ديالو على لا كورب LM ولا على لو مارشي مونيتير. دونك كيدوز التاثير من لو مارشي دي برودوي
لو مارشي مونيتير، هذا هو اللي تنسميوه افي ديفيكسيون. داكوغ. اجيو نتخيلوا واحد ليكزومبل باش نفهمو مزيان. تخيلوا اننا عندنا واحد لا بوليتيك بودجيتير اكومودون كما اللي شفناها غير دابا عاد ملي هضرنا على لي في ولا على لي بوليتيك بودجيتير. اكومودونت يعني باغ اكزومبل نقصنا من لي زامبو. داكوغ، نقصنا من لي زامبو. هادي لا كورب اي اس كيفاش كانت قبل ما نقصو من لي زامبو. داكوغ، قبل ما نقصو من لي زامبو كانت هادي هي لا كورب اي اس، وهادي لا كورب ال ام. وكما تنعرفوا الانترسيكسيون ديال لي دو كورب كتمثل لو بوين ديكيليبر ولا كتمثل ليكيليبر في لي دو مارشي، لو مارشي مونيتير و لو مارشي دي برودوي. لو بوين دانترسيكسيون يعني فين تيتلاقاو داك هو ليكيليبر في لي دو مارشي. علاش؟ حيتاش لا كورب ال ام اللي هي هادي كتمثل ليكيليبر في لو مارشي مونيتير، ولا كورب بي اس كتمثل ليكيليبر في لو مارشي دي برودوي. دونك الانترسيكسيون بيناتهم هي ليكيليبر في لي دو مارشي اون ميم طون. داكوغ. دونك حنا ملي درنا واحد لا بوليتيك اكومودونت نقصنا من لي زامبو او زدنا من لي ديبونس بوبليك، المهم شجعنا لي زانفيستيسمون. داكوغ، في لو مارشي دي برودوي شجعنا لي زانفيستيسمون. قلنا انه ملي تنشجعوا لي زانفيستيسمون داكوغ لو ريفوني كيطلع. دونك كان عندنا ايغريك ان لو ريفوني كان في هاد لو نيفو هذا. ملي شجعنا حنا لي زانفيستيسمون داكوغ لو ريفوني طلع حتى الايغريك دو. ملي درنا ديك لا بوليتيك بودجيتير اكومودونت نقصنا من لي زامبو باغ اكزومبل، شجعنا لي زانفيستيسمون. داكوغ، ملي كيتزادوا لي زانفيستيسمون كيتزاد لو ريفوني في لو مارشي. داكوغ. دونك لو ريفوني تزاد اوتوماتيكوم. ملي غادي تزاد لو ريفوني لي طو دانتيري لي طو دانتيري باقيين ستابل، باقيين في لو ميم نيفو، باقيين في ار 1. لا كورب اي اس شنو غادي يوقع ليها؟ غاديبلاصا فيغ لا دروات كما قلنا غير دابا عاد. داكوغ. دونك ها هي لا كورب اي اس ديبلاصات فيغ لا دروات، لا كورب ال ام باقيه في بلاصتها. داكوغ. دونك في هاد لو نيفو ديال لي طو دانتيري، هاد لو نيفو ار، الا بقينا محافظين على لو ميم نيفو دي طو دانتيري اولا في هاد لو بوين ديكيليبر ولا في هاد لو نيفو ديال لي ريفوني، واش عندنا ليكيليبر في لي دو مارشي؟ واش عندنا ليكيليبر في لو مارشي مونيتير وفي لو مارشي دي برودوي؟ بيان سور كو نو. هنا عندنا ليكيليبر غير في لو مارشي دي برودوي. علاش؟ حيت هاد لو بوين كينتمي غير لو كورب اي اس، وها هو فين كاين ليكيليبر ديال لا كورب ال ام. هذا اللي كيمثل ليكيليبر في لا كورب ال ام، هاد النقطه ما كتنتميش ليه. دونك هنا عندنا ليكيليبر في لو مارشي دي برودوي ولو مارشي مونيتير ما فيهش ليكيليبر. دونك في هاد لو بوين هذا، في هاد النيفو ديال لي ريفوني هذا، ما عندناش ليكيليبر في لو مارشي مونيتير. داكوغ. دابا اجي نشوفو علاش ملي زدنا لي زانفيستيسمون زدنا لي ريفوني مبقاش عندنا ليكيليبر في لو مارشي مونيتير. علاش؟ اول سبب هي انه لا دوموند دو موني بور موتيف دي ترانزاكسيون زادت في لو مارشي مونيتير. اشنو هي لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون؟ هي ديك لا دوموند دو موني بور لا رياليزاسيون دي زاشا، هي دوك الفلوس اللي تنرياليزيو بهم لي زاشا. وهاد لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون est une fonction croissante des revenus. يعني ملي لي ريفوني غاديين يطلعوا كما قلنا طلعوا لينا لي ريفوني من y1 ل y2 طلعنا الريفوني. داكوغ. لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون اللي هي اون فونكسيون كرواسون دي ريفوني غادي تطلع حتى هي. داكوغ. دونك l'augmentation de demande de monnaie pour motif de transaction هي نتيجة حتمية ديال l'augmentation des revenus. داكوغ. الوغ ليكيليبر في اي مارشي كان هو ملي تيكون لوفر تساوي لا دوموند. لوفر دو موني اللي هو ام داكوغ كيساوي لا دوموند دو موني اللي هي ال دي. هنا كان عندنا ليكيليبر في لو مارشي مونيتير، جينا حنا تسببنا في واحد الزياده في لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون اللي هي ال دي 1.
اوتوماتيكوم ملي زادت هاد لا دوموند دوموني بور موتيف دو ترانزاكسيون اللي هي واحد الجزء من لا دوموند دوموني، لا دوموند دوموني زادت. داكور، باينه اللي كان عندنا واحد الميزان، واحد الطاسه باغ اكزومبل فيها التفاح والبنان، الا الميزان ديال البنان زاد راه اوتوماتيكمون الميزان ديال ديك الطاسه كامله كيزيد. دونك لا دوموند دوموني جينيرالمون غادي تزيد حيت لا دوموند دوموني بور موتيف دو ترانزاكسيون زادت. ملي زادت لا دوموند دوموني لوفر ما تحركش، حيت لوفر كتحكم فيه لا بنك سونطرال وماشي لو غوفرنمون. دونك لوفر كتحكم فيه لا بنك سونطرال، لوفر ما عندناش الحق نزيدو فيه. ملي زادت لا دوموند ولوفر ما زادش ولات لا دوموند كتر من لوفر، دونك لو مارشي مونيتير ولا فيه ديزيكيليبر حيت مبقاش فيه لا دوموند كتساوي لوفر. داكور فهمنا؟ دونك كانت عندنا لوفر دوموني كيساوي لا دوموند دوموني، جينا حنا زدنا لي زانفيستيسمون، ملي زدنا لي زانفيستيسمون زاد لو ريفوني. داكور، ملي زاد لو ريفوني زادت لا دوموند دوموني بور موتيف دو ترانزاكسيون اللي هي اون فونكسيون كرواسون دو ريفوني، دونك زادت معاها لا دوموند دوموني جينيرالمون. دونك ولات عندنا اون دوموند دوموني كتر من لوفر ديال لا موني. هو داز التأثير من لو مارشي دي برودوي لو مارشي مونيتير، وداك التأثير خلالنا هاد لو مارشي مونيتير يخرج من لا سيتوياسيون ديكيليبر ويولي فيه لا دوموند كتر من لوفر. دونك اشنو خاصنا نديرو باش نرجعو ليكيليبر في هاد لو مارشي؟ بما اننا ما نقدروش نزيدو في لوفر حيت لوفر ديجا محدداه لا بنك سونطرال، ولكن نقدروا نقصو من ديك لا دوموند. داكور، لا دوموند دوموندي بور موتيف دو ترانزاكسيون هادي زادت هادوك، دونك هادي نتيجه حتميه عندنا من نختشو فيها. ندوزو الجزء الاخر، الجزء الثاني اللي كيشكل لينا لا دوموند دوموني اللي هو لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون، اللي هي ديك لا دوموند دوموني ولا هاديك لا موني اللي كان تو سامبلومون كانفيستيوها في لو مارشي دي كابيتال. دونك اللي كان باغ اكزومبل كنشريو بها لي زاكسيون اكسيتيرا. داكور، و لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون اون فونكسيون ديكروسون دي تو دانتيري. يعني الا بغينا نقصو من هاد لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون اشنو غادي نديرو؟ غادي نزيدو من لي تو دانتيري، حيت لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون est une fonction décroissante des taux d'intérêt. ملي غيتزادو لي تو دانتيري لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون غادي تنقص، دونك لا دوموند دوموني كامله غادي تنقص، وهكا غادي نرجعو لو مارشي مونيتير ليكيليبر. نعاودو نرجعو بزاف هادشي اللي قلناه غير دابا. لو غوفرنمون تبنى واحد لا بوليتيك بودجيتير باش يشجع لي زانفيستيسمون. داكور، لي زانفيستيسمون تشجعو اوغمونطاو لي ريفوني في لو مارشي دي برودوي. هادشي اللي خلى هاد لا كورب اي اس تحرك فيغ لا دروات، لي ريفوني طلعو من Y1 ل Y2. داكور، ولكن هاد لوغمونطاسيون ديال لي ريفوني خلات لينا لو مارشي مونيتير يولي فيه ديزيكيليبر grâce à l'augmentation de la demande de monnaie pour motif de transaction. D'accord, donc داك التأثير اللي كان على لو مارشي دي برودوي داز لو مارشي مونيتير وخلى لو مارشي مونيتير يكون فيه ديزيكيليبر. باش نرجعو داك ليكيليبر في لو مارشي مونيتير خاصنا نقصو من لا دوموند دو موني بور موتيف دو سبيكولاسيون. داكور، لا دوموند دو موني بور موتيف دو ترانزاكسيون زادت grâce à l'augmentation du revenu. باش حنا نقصو من لا دوموند ونرجعو للمارشي ليكيليبر غادي ندوزو للجزء الثاني اللي من لا دوموند اللي هو لا دوموند دو موني بور موتيف دو سبيكولاسيون، اللي كنعرفو انها اون فونكسيون ديكروسون دي تو دانتيري. الوغ باش نقصو من لا دوموند دو موني بور موتيف دو سبيكولاسيون غادي نزيدو في لي تو دانتيري تو سامبلومون. هذا هو لو تو دانتيري اللي كان. داكور، النيفو الاول ديال لي تو دانتيري. حنا باش نقصو من لا دوموند دو موني بور موتيف دو سبيكولاسيون غادي نزيدو في لي تو دانتيري اللي عند R2، غادي نزيدو في لي تو دانتيري اللي عند R2. غادي يولي لو بوين ديكيليبر اولا غادي يولي لو نيفو ديال لي تو دانتيري، النيفو الجديد ديال لي تو دانتيري هو R2. هاد لوغمونطاسيون في لي تو دانتيري غادي تخلي لي زانفيستيسمون ينقصوا واحد شويه،
لي طو دانتيغي فاش كيتزادوا اوتوماتيكمون لي زانفستيسمون كينقصوا، يعني الناس ما كيبقاوش ياخذوا بزاف ديال لي كريدي باش يرياليزيو لي زانفستيسمون. داكور. دونك ملي غادي نقصوا لي زانفستيسمون غادي نقصوا شويه لي غوفوني، وهكا غادي تنقص الحده ديال هذيك لوغمونطاسيون دي غوفوني grâce à la politique monétaire accommodante. نشرحوها بطريقه واحده اخرى. كانت عندنا une politique accommodante، نقصنا في لي زامبو باغ اكزومبل، لي زانفستيسمون تشجعوا لي غوفوني زادوا بزاف من Y1 ل Y2، وهذيك l'augmentation دي غوفوني الكبيره خلات لا دوموند دوموني تزاد في لو مارشي مونيتير، وهذا الشيء اللي خلق ليكيليبر في هذا لو مارشي. دونك حنا باش نرجعوا لو مارشي مونيتير نيكيليبريو غادي نطلعوا شويه لي طو دانتيغي باش نقصوا لا دوموند دوموني بور موتيف دو سبيكولاسيون. ملي غيطلعوا لي طو دانتيغي لي زانفستيسمون غيديكوراجاو، لي زانفستيسمون ما غاديش يبقاو مشجعين بزاف. دونك اللي كينقصوا لي زانفستيسمون كينقص لو بي اي بي، ولا كينقص لو غوفوني، كينقص لو غوفوني. دونك هذاك لو غوفوني اللي كنطلعوا وصل حتى ل Y2 غادي يولي يرجع مره اخرى ويرجع حتى ل Y3. داكور. دونك داك لو بوين ديكيليبر اللي كان après la politique accommodante, après la politique budgétaire accommodante اللي كان في Y3 اللي كان في Y2 عفوا، واللي كان تيشكل ان اكيليبر غير في لو مارشي دي برودوي وفي لو مارشي مونيتير. في هاد لو بوين كان ديزيكيليبر، داكور، ولا Y3. وهاد Y3 هاد لو نيفو جديد ديال لي غوفوني مع هاد نيفو جديد ديال لي طو دانتيغي اللي هو R2 كيشكلوا ان بوين دانترسيكسيون اونتر لا كورب LM و لا كورب ES. دونك كيشكلوا ان اكيليبر في لي دو مارشي اون ميم طون. وهنا غنكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم. ما تنساوش انكم تقدروا تصيفطوا ليا اي كيستيون كانت في انستغرام، في لاباج فيسبوك، اولا تخلوها في لي كومونتير لتحت باش نجمعوهم ونجاوب عليهم في ان فيديو اللي كنحطها في كل نهار الحد في لاباج فيسبوك. اي بون كوراج.